Yeah, thank you. I am Andrea March Mabur, member of Board of Directors of Radio Maria, and I'm happy to be in this program today. Thank you. Thank you, the listeners, wherever you are. I'm Father Charles Busak. I'm the director of the radio, and today we're happy that we are together with you to share this long journey that we have started together, and today we are preparing for this anniversary. Thank you. Thank you. Yes, listeners of Radio Maria, you heard from our guests in the studio. We have the president of Radio Maria South Sudan, Mr. Soma Francis, and we have Andrea Mabior. And then we also have Father Charles, the director of Radio Maria. نعم مستمعي راديو ماريا 95.4 صوت المسيح في بيتك. أنا بكلم لتكن مرحبتكم في برنامج الحسيسو لتسجيه عشان نجهز بعدين لسنة واحد لأمور سنة واحد الراديو ماريا كان أسسه فوقه. وأنا عندي ضيف في الاستوديو من ممبر تاع بوت راديو ماريا أستاذ ساندريا، وكمان عنده بريسيدنت تاعنا فرانسيس سوما، كمان مدير تاعنا تاع راديو ماريا أبونا تشارلز بوسك. ومن في استوديوني من زمن تحسا لحد الساعة 5، ومن بكون في استوديو ومن براوري لتكون عن راديو ماريا كان بدا كيف وذاتو راديو ماريا جيش كيف في السنة واحد على نفوق ده كان إتا عنده سؤال إتا بقدر أسأله، كمان كان إتا عنده في حاجة إتا دير زيدو بعد كان الناس معلومون إتا كون بدوغو لنا في رقم تنا 0988 954 أنا اسم تاي إليزابيث جوا أركانجلو. بدون دايا زمن أنا بروح توالي لبريسيدنت راديو ماريا South Sudan. Mr. President, can you briefly tell us about Radio Maria South Sudan and Radio Maria as a whole family? You are most welcome. شكرا دوا مستمعين تاعنا راديو ماريا. أنا بقول مرة تاني تبقى مرحب معانا في يوم بتاع الليلة. في يوم قبلنا كان ما ينقريد راديو ماريا يوم 9 في شهر سنة الفات 2024. نكان وضحوا ونكان قلنا جينا في نفس الراديو وقلنا كلمات كتير عن راديو ماريا. أولا أنا بقول راديو ماريا وفي الإطار بتاع العالم كله، وما في جنوب السودان وبس، لكن راديو ماريا وبدأ في إيطاليا. بدأ في إيطاليا في مدينة بقولوا إبا، في تاون بقولوا كومو. دي كله في شمال بتاع إيطاليا تحت رعية بتاع ميلان، الدائرة بتاع أرشديوسيس بتاع ميلان. فراديو ماريا بدأ في 1987 بالتحديد، وبدأ في مدينة صغيرة كان. بعد ذلك راديو ماريا قوم أخذ خطوة وقوم شالوا القرية الصغيرة في إربا ده ستيشن كان فيه هناك. ستيشن ده هم قوم شالوا وقوم بدأ النشاطات بتوعهم من فوقه. نسل بدأ راديو ماريا في إيطاليا، الرئيس كان هو إيمانويل فيراريو، هو is late. وعندنا فاذر ليفيو هو هاي ولسه في نفس المهن. هم بدأ مع بروجرام بتاع راديو ماريا بروجكت، قالوا صلوات المقدموا للناس في إدارة بتوعهم. الفكرة بتوعهم كان هو evangelization، توصيل بتاع كلمة بتاع ربنا لباقي ناس زي الناس اللي قاموا هنا. راديو ماريا
في الزمن ده مو ما عندهم ناس اللي سبونسر، لكن كان مؤمنين بتاع الكنيسة ده، وناس القاسمة لراديو ماريا ممكن يجي يساعدوا راديو ماريا عشان كيف كيلوروا قدام. وفعلا خلال 3 سنة 1990 راديو ماريا انتصر في إيطاليا، وفيه بقى عنده 400 محطات القاسمة في راديو ماريا. في نفس السنة 1990 باقي دول قدموا، هم شافوا منفعة بتاع الراديو ده، هم قدموا. أول ناس اللي كان قدموا فيه كان في أوروبا، ناس أستريا، جرماني، وجزء من بلاد صغار في أوروبا. منه جاء أمريكا، قالوا جنوب وشمال أمريكا. فيه جاء أفريقيا. دي طريقة الراديو ماريا انتشر في العالم. هو بدأ في إيطاليا، في باريس الصغير، انتشر في إيطاليا، في أوروبا، بعد ذاك طلع برا لأمريكا، وجاء لنا في أفريقيا. حاليا في آسيا وإيزيانا برضو في فوق. راديو ماريا ما بس راديو ماريا جنوب السودان، لكن هو راديو ماريا بتاع العالم. قالوا احنا بنقول وول فاميلي اوف راديو ماريا. احنا في جنوب احنا تحت امبريلا بتاع وول فاميلي اوف راديو ماريا. حاليا راديو ماريا في 84 دول، وفي 5 كونتيننت، عنده 95 نتوركس حاليا. العدد بتاع برودكاستنج ستيشنز كله حاليا هو 129. لو انت قسمتها الى كونتيننتس الفي، تبي بيلقى انه 95 راديو ستيشنز ده في 32 في اوروبا، في 25 في امريكا، في 27 في افريقيا، وفي 11 في اسيا واوسيانا. almost عنده repeaters stations زي 2000. عدد بتاع مستمعين في العالم لغاية الزمن بتاع السنة اللي فاتت قبلنا ما فات كان هو almost ماشي ل 500 مليون ناس اللي يستمع لراديو ماريا. في برضو دول تانيين حاسة بقى جي برودكاست في لغات بتوعهم، ما انجليزي، ما عربي، ما common language، لكن مثلا لغات الصغار في دول دي بقى راديو ماريا يقدم صلوات للناس ديل. شكرا. ده كان brief تاريخ الكان صغير about راديو ماريا. مستمع تكون اسمه president راديو ماريا، وورلي تكون كيف راديو ماريا وبدا من وين ووصليني كيف. نعم. أنا بروح أسأل أستاذ أندريا. ممكن أستاذ أندريا you can tell us something about the establishment of Radio Maria South Sudan. Of course, as you have heard from Mr. Francis Soma, who is president of Radio Maria South Sudan. Radio Maria جاء في South Sudan في زمن بعيد، يمكن بدأ من 2017 من زمن بتاع الليت تاج بيشوب بولينو لوكودو، لكن افتتاح بتاعه رسميا جاء بدأ يوم 9 شهر 11 السنة الفات
ده هو السبب اننا هسه قاعدين نجهز لاحتفال بتاعنا بتاعت السنة الأولى. ووجود بتاع راديو ماريا في الساوث السودان عنده تأثير كبير، تأثير إيجابي للناس كتار فقدوا عمل في جنوب السودان. انت عارف بلد بتاعنا فيه مشاكل كتير في ولاية جنوب السودان. في ناس تانيين اللي بيكونوا يعنين في مستشفيات ما عندهم أكسس عشان نمشي لكنيسة. راديو ماريا بتساعدهم، بيفتحوا راديو ماريا وبيصلوا برضو ثرو راديو ماريا. عندنا برضو السجناء، الناس المساجين اللي ما بقدر يطلع برا برضو بيستمع لراديو ماريا. والناس الكبار شديد في عمر اللي ما بقدر يتحرك برضو استفادوا من راديو ماريا ساوث السودان. فافتكر انه بروجكت بتاع راديو ماريا ساوث السودان جاب تغيير شديد للمجتمع بتاعنا، مش نحن ككاثوليك بس، حتى الناس الغير الكاثوليكيين قدر يستفيدوا من راديو ماريا. وافتكر انه ده هيجيب تغيير كبير في البلد بتاعنا. فهذا البسيط انا ممكن نقوله عن راديو ماريا. شكرا. دي كان أستاذ أندريا مابيول، ممبر تا بوت تا راديو ماريا، ونسولتكم كيف راديو ماريا جاء في ساوث السودان، وكان establishment ولا بداياته راديو ماريا في ساوث السودان. وكان في بداية يوم ليت بيشوب بولينو لوكودو يا بدا يلا after that وسيبو كمان لزولتاني الجا في وراتو ويا ستيفن أميو continue ما process لحد هسه ده وبيcontinue ما process تو as راديو ماريا بروح في أي محل. زي ما تكون قبل أسمع من president لنا راديو ماريا. راديو ماريا is all about the evangelization. راديو ماريا is to reach where there is no hope. في ناس سنين ومن فقدوا أمل بكون، لكن بوسط صلوات ولا بس وسط برنامجات القرى في راديو ماريا في كتيرين أقدر لقوا علاج، وفي كتيرين أعرف قال سي أمون ما براو، لكن في كلمة ربنا دي وصل فادنا تمن بزاد لناس العيانين في مستشفيات ولناس في بيوت قاسمة في راديو ماريا أمون ما بقدر هاري. إنما بيجور زمن. Let me go to Father Charles, the director of Radio Maria South Sudan. Father, can you just tell us to our listeners the values of Radio Maria? شكرا مستمعين راديو ماريا في أي محل فوقه ولتجوا في استوديو وباقي بورد ممبرز فيه والناس في تكنيكال روم. راديو ماريا إذا الناس ما في بدايته وسلوكه وبعد راديو الصلوات. عشان كده في كل حاجات لازم بيكون فيها ناصر بيكون ناس بقائد شغل تا راديو دي. راديو ماريا ترى مختلف من رواد التانيين دي لأنه عنده values له جوج فور قوي، ومن ضمن الvalues إنه بيكون له 5 نبون سو واحد الناس ما سميه راديو ماريا، ودي اسم راديو ماريا عشان بيصيروا روحانيات تا أمنا مريم. كان بعد ما سمع كلمات من ملائكة بأن هي تلدي هيكون لجنة، وبعد ما سمع بأن الزبيتة في عمر المتكبر بقى عملانا دار مساعدة، هي كان مسا بروح هناك. ده واحد من حاجات اللي هي كان مسا توال لمساعدة زول اللي كان في زمن داك دار مساعدة لأن في عمر الكبير دار مساعدة. راديو ماريا بعد ما بدأ